السلام عليكم، صباح الخير عليكم. صباح الأنوار، صباح مفعم بالسعادة والفرح والمسرات إن شاء الله. بحول الله جمعة مباركة تعم عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية. هذا الروتين ديالي ديال هاد الصباح اللي فقت على واحد الشميشه، على واحد الهواء بارد. والله العظيم الجو ديال فصل الربيع ما كاينش بحالو. ايوا خصنا ندخلوا للكوزينه عاوتاني. الكوزينة والله الا نصيحة ان في الليل تصبحوا الكوزينة نقية، الماعن مغسولين، كلشي مغسول، القمامة تكون في الزبل، باش ملي تدخل الكوزينة ديالك تتعطيك واحد الطاقة ايجابية باش تنصب شي حاجة، باش دير شي حاجة عاوتاني باش تكمل نهارك مزيان. هنا بديت بالليمون ديالي اللي شريته البارح وضربت له حكه وغسله. هنا دابا نشارك معكم واحد العصير اللي درته غير بالليمونه وحده وبخيزو. هذا هو الليمون اللي شريت باش نصيرو، لان ضروري حنا تنصيرو دابا الوقت ديالو ورخيص. تنحمضوه، تنديرو قراعي بزاف عامرين وبياضه، تيبقى لنا العام كله، تنحتاجوه في الطويجنات، تنحتاجوه في اي حاجة فوق. المهم على المائدة ديالنا صوبت هاد جوج قراعي وزدت الثالثة. ودابا غادي نفكر ان شاء الله مع اليوم الجمعة غادي نمشي نصب سكسو، وتابعوا معايا حتى الاخير، وشكرا على المتابعة. هنا الليمون الا ما غاديش تحتاجوه دابا تديروا له غير الملحة مع الماء بارد وتتقطعوا الليمون، لان الليمون ديال هذا الوقت ما تيكونش حار بزاف، تيكون حلو، تكون القشرة ديالو غليظة و le zeste ديالو تيكون حلو. تنحتاجو غير الماء والملحه صافي، وتتشدو مزيان، تتحكم له الشدة صافي، وتتخليه على جنب ما تقيش فيه حتى يطيب على خاطرو. ودغيا دغيا تيطيب مع دابا راه الربيع والحال بدا يسخن شي شوية. هنا هذا هو السكسو ديالي شاركته معكم. هذا سكسو اللي مصوب على اليد، سكسو ديال هذا ديال البلدي، سكسو زوين. مازال يلاه رشيتو بشوية د الماء ودرت له مليحة، عاد غادي نردو يفور. انا تنردو يفور جوج ديال المرات. سمحوا لي ما شاركتش معكم الكيفية ديال السكسو. الطياب ديال السكسو كما بحال جميع المغاربة، نفس الخضار، صباع خضاري، المكور، القرعة الحمراء، القرعة الخضراء، البطاطا، الفيتا. اما تنصبوه بالدجاج ولا باللحم ولا باللحم الراس. المهم هذا هو الطياب ديالنا، نفس الطياب، الطياب المغربي تبارك الله ما عنده حتى شي مثيل. الطبخ المغربي ديالنا وسكسو ديال نهار الجمعة عنده مذاق خطير، عنده مذاق بوحدو، حتى شي واحد ما يعرف يدير الدا ديالو غير المغاربة. ها نتوما نفس الطريقة السكسو. بالنسبة لي انا ما تنكبش عليه الماء. في الاول تندير غير شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت وتندهنو مزيان مزيان مزيان، لان هذا مصوب على اليد ما فيه لا غبرة، نقي بزاف. بالنسبة للخضيره هي طابت، هي خاطره تبارك الله. دابا السكسو ديالي راه وجد، راه طاب. دابا غادي نسقيوه. ها نتوما كيفاش الطريقة ديال السكسو. انا درتو بالدجاج، بكتيفات ديال الدجاج وبالجنيحات والصدر ديال الدجاج. دابا انا تنسقيه معكم. هذا هو السكسو ديالي ديال نهار الجمعة، وتبارك الله عليكم وجمعه مباركة. الجمعة يوم الجمعة بالنسبة لجميع المغاربة نهار مقدس، تنبقاو عندنا فيه عادة واخدينها بان تيجي نهار الجمعة ان شاء الله تيكون مليء بالعبادات، تيكون مليء بالذكر، تيكون وجميع الاسر المغربية تتصيب عندهم، تتصيب الريحة، تتكون ماشي في الازقه ديال البلاد وتتشم الريحة ديال سكسو، لان سكسو عندنا عادة كما عند جميع المغاربة كلهم. وهذه هي الصبه ديالي شعبية، سكسو ديال اسره. شاركتو معاكم وقبلوا عليا على هذا الصبان هذا. وشكرا على المشاركة، واللي كمل معايا الفيديو حتى الاخير. ما ينساش يبارطاجي، وما ينساش يدعمني ب like ويدير اشتراك ويبارطاجي الفيديو لجميع الاهل والاحباب. وشكرا على المشاركه. تنبغيو نشاركوا معكم اي حاجة درناها في دويرتنا، غير تنتبادلوا الاراء حنا وياكم، وتنتبادلوا كتسليه. وتنبغيكم بزاف بزاف، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. تابعوا معي حتى النهاية.